ايه يا عم البيت اللي ما فيهوش اكل خالص ده؟ لا يا عم استنى، ده شكل الاكل جوه في المطبخ، ده احنا هناكل النهارده ونكلبز. يا عم ده انا عمال ادور على وشمشم على حته جبنه رومي حتى مش لاقي. بقول لك ايه يا ملك، هو انت كلت الجبنه الرومي اللي في التلاجة كلها؟ اصل انا مش لاقي جبنه رومي خالص. لا يا احمد، انا جبت امبارح. بصراحة يا بابا أنا أكلت حتة واحدة. طيب تمام. طيب انا هنزل بقى اجيب جبنه رومي تاني واجي بسرعه. عايزين اي حاجه تاني من الشارع؟ ماشي يا احمد، يا ريت تجيب لنا اي فاكهه معاك وانت جاي. يا بابا أنا عاوز شوكولاتة. طيب حاضر، هجيب لكم اللي انتوا عايزينه وانا راجع. انت سمعت الراجل ده بيقول ايه؟ ده نازل يجيب جبنه رومي يا عم، ده احنا هناكل ونكلبز. يا ريت يجيب جبنه رومي من اللي انا بحبها، اللي فيها بطارخ دي. تعالوا بس، تعالوا نخش المطبخ كده نشوف عندهم ايه، يمكن في لانشون ولا حاجه. ايوه يلا يمكن في جوه لانشون. يلا تعالى نسحب كده ونتسرسب. تعالى انا عارف المطبخ طريقه من هنا. يلا انا جاي وراك. يا أنا عاوزة أنام خالص. أنا هنام شوية لحد لما بابا يجيب لي شوكولاتة. يا لهوي، دي البنت الصغيره نايمه هنا، ده احنا شكلنا ما دخلناش المطبخ يا عبيد. مش قلت لك انا عارف الطريق؟ لازم نعدي من الاوضه دي وبعد كده نطلع تاني نروح المطبخ. إيه ده؟ إيه الصوت ده؟ يا نهار ابيض، دي هتشوفنا. اجري اهو، يلا بينا بسرعه، يلا بينا. إيه ده؟ إيه الصوت ده؟ مين في الأوضة؟ أنا هنام تاني بقى ولا أروح لماما كده بقى في المطبخ؟ إيه ده؟ يا ماما هو أنت فين؟ إيه ده؟ ماما مش في المطبخ يا جماعة. انت رحت فين يا نهار ابيض، دي كانت هتشوفنا والله. انا هنا فوق التلاجة هنا، ما كانتش هتشوفنا يا عم، الحمد لله ربنا سترها. هو انت فين؟ انا مش شايفك، انا سامع صوتك بس. انا هنا عند الترابيزه. يلا طب يلا بينا نفتح كده اي درج ولا نفتح التلاجة. ده في هنا فراخ اهي في الميكروويف، لازم ندخل الميكروويف دلوقتي وناكلها. كمان عليها جبنه اهي، وعليها طماطم وخيار وبصل. الله انا بحب البصل قوي. طب يلا بينا، يلا نحاول نفتحه. استنى انا جاي لك اهو. مش هينفع نفتحه بالديل كده حتى ولا اي حاجه؟ بحاول. انا جبت لك الشوكولاته اللي انت بتحبيها يا ملك، وجبت الجبنه الرومي اللي انتوا عاوزينها. يا الدنيا كانت زحمه قوي النهارده في السوبر ماركت. شكرا يا بابا، أنا بحب الشوكولاتة أوي. الله دي شكلها حلو أوي. انا هدخل احط الجبنه في التلاجة عشان ما تبصي. طيب يلا وانا جاي وراكي. يلا يا ابني بقى، قربنا نفتح الدرج اهو. خلاص. يا لو انا سامع صوت اهو، اجري استخبى بسرعه اجري. اشيل الجبنه الرومي في التلاجة ولا احطها على الترابيزه عقبال ما اروق التلاجة؟ احترمي نفسي. الحق يدي، جابت جبنه رومي. يا نهار ابيض، ده احنا هناكل النهارده لما نكلبس. ايوه دي طعمها حلو وريحتها جميله قوي. اما اروح اشوف احمد اتاخر ليه. يلا يا عم دي خرجت، يلا بينا. يا سلام على ريحتك الحلوه. اكيد طعمها جميل، ده احنا هناكلها كلها. يلا بينا نشيلها ونجري يلا. لا مش هنجري. حضرتك تشرب ايه يا فندم؟ انت يا عم انت قاعد في مطعم ولا ايه؟ سيو. هو انت فاكر نفسك قاعد في المطعم؟ يلا يا عم خلينا نشيل الجبنه الرومي ونجري. استنى بس يا عم، خلينا نعيش اللحظه. ده انت كمان كئيب قوي. خلينا ناكل حته جبنه رومي كده باستمتاع كده. طب والله فكره حلوه. تشرب ايه بقى؟ انا ممكن اخد واحد برتقان. وانا ممكن اخد واحد مانجا. انا بحب المانجا كمان. يلا بقى نمزمز كده في حته الجبنه الرومي دي. سلام بقى لو معاها حته لانشون. بس كده، استنى يا عم اما اروح ابص لك في التلاجة على اللانشون. استنى، ده في حته لانشون كبيره ايه، هجيبها لك. ولا يهمك يا صاحبي يا جميل، كل انت يلا الجبنه الرومي وناكل لانشون وبعد كده نبدل مع بعض. الله دي الجبنه الرومي طعمها حلو قوي. لا واللانشون ايه ما اقولكش، طعمه جميل. يا سلام، اليوم النهارده جميل قوي، احنا اكلنا كتير قوي لحد ما بطننا بقللت. ايه ده؟ فار! الحق يا احمد، الحق فار! انا هجري بسرعه يا نهار ابيض، انا هجري. في إيه يا ماما؟ في إيه؟ في فار في المطبخ يا ملك، تعالي اطلعي بسرعه. ايه يا رجاله، انتوا بتعملوا ايه؟ بتاكلوا هنا اللانشون والجبنه الرومي؟ ده انتوا وقعتكم بيضه النهارده، ده انا هذبحكم بالسكينه واموتكم. يلا يا عم نجري، ده شكله غبي هيضربنا بالجزمه. يلا اجري اهو.
انا هجري بس هاخد الجبنه الرومي معايا. وانا كمان هاخد اللانش. لا يا عم انا كله الا اللانشون والجبنه الرومي احنا لازم ناخدهم. ايه ده؟ هم خدوا اللانشون والجبنه الرومي معاهم؟ يا خبر ابيض، لازم بجد نتصل بشركه المبيدات علشان تيجي وتطهر لنا البيت من الفيران الكتير اللي بقت فيه دي. احنا عندنا بجد مشكله كبيره النهارده. انا عارفاها قوي يا اصحاب، الفرخة اللانشون والجبنة الرومي بتاعتي. يا ريت بقى لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك وتشتركوا تشتركوا في قناة ألعاب ملوكة ومريومة. وباي باي، أشوفكم في الحلقة الجاية.